لا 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 لا. عاودها عاودها. يعطونا l'ambiance هيا علي اقلب. Drink from me, drink from me. When I was so thirsty, put on a symphony. No, I just can't get enough. Put your wings on me. When I was so heavy, pour on a symphony. ياو السلام عليكم الدراري والدريات، معكم El Patron في فيديو جديد. وقبل ما نبدا الفيديو بغيت نقول لكم سيروا ديروا abonner في ال chaîne الجديدة ديالي، حيت مؤخرا وقعوا لي شي مشاكل في هاد ال chaîne، فربما لا قدر الله تمسحات ولا شي حاجة تكون عندي chaîne احتياطيه، وكذلك ممكن نلوح فيها ال mixtape ديالي اللي غتخرج قريب ان شاء الله. شاب مغربي من افقر بقاع العالم الى اغنى اغنياء مغني الراب في العالم. وهي مباشرة فاش كتقرا هذا العنوان كتجيك تبوريشه وكيعطيك امل باللي حتى انت تقدر توصل للعالمية ودير شي حاجة، خاصك غير تبدل الجو كيف ما بدلو French Montana. واللي كون بقى في المغرب كنت تلقاه تيتبيفه مع جلوطه وعاصر على شي كوطيه في راس الدرب. All we do is flex on that steroids, bitch. Watch that money stretch. Never knew nothing, now I'm stunting 'cause I'm on. شكون هو French Montana؟ كيفاش بدا؟ وشحال في راس مالو؟ واش بصح مع الماسونيه؟ وكذلك غندويو على السبب اللي كان يخليه يموت في 2002. هادشي كامل غندويو عليه في هذا الفيديو، ومن الضروري تبقى حتى لاخر الفيديو حيت غندير السحب على ال giveaway وغنقول لكم واحد الهضرة مهمة. Molly not feet. Money don't mean nothing. Niggas don't feel you when they see it. My whole hood love. French Montana واللي سميتو الحقيقية كريم خربوش، تزاد في 9 نوفمبر 1984، اي في عمره 34 عام. زاد في المغرب وبالضبط في الرباط. ماشي ضروري نقولوا انه كان فقير، بل كان ولد اسره غنية تقريبا، اي ان الاب ديالو كان كيبيع الذهب في السبعينات. 1996 كريم خربوش هو وعائلته سافروا باش يستقروا في ميريكان، ولكن كريم عند بالو ديك الوقيته ملي غيسكن في Times Square، ولكن تحط في اكفس الاحياء في امريكا واللي هو البرونكس. واللي ما نساوش ان كون ما هذا الحي ما كناش غادي نشوفوا بزاف د الروابا واللي منهم French Montana. French Montana وعائلته ما كان ساهل عليهم الجو د ميريكان، خصوصا عامين موراها فاش غيرجع باهم للمغرب، وفي نفس الوقت اللي غتكون فيه الام ديال كريم حامله بخوه الصغير. وفي هذا الوقت الام ديالو غتعتمد فقط على الدعم ديال الرعاية الاجتماعية. وهنا كريم غيدوز للتجارة في المخدرات باش يعاون راسو ماديا. A lot of niggas be hating me crazy. You see the watch ugly in the face like. كريم خربوش بدا الراب في 2002 وبدا بسمية Young French، مع العلم انه كان باقي مراهق، وخرج اول DVD series واللي اسمها Cocaine City، واللي كانوا فيها des feats مع روابا مزيانا بالنسبة لديك الوقيته، واللي منهم Nicki Minaj، Flakka، Rick Ross، Jeezy، Lil Wayne و Akon. وهذا الشيء كامل هو في عمره 18 سنه، وبالخف ولا من اكثر روابا مبيعا لل DVDs في الاحياء. وفي نفس الوقيته اللي كانت المزيكا ديال كريم لاقيه رواج كبير في الاحياء ديال نيويورك، فهنا هو باقي خدام كيتاجر في المخدرات. وفي واحد النهار في 2003 French خارج من الاستوديو، تعرضوا ليه جوج ديال الاشخاص وتيراو فيه للراس، ولكن قدر ينجا ومات واحد من هذوك اللي كانوا باغيين يقتلوه. كريم جات فيه قرطاسه في العنق وهزوه تمتم من l'hôpital، ومن بعد بشهرين قدر يتعافى. وفي الاخير كيكتشفوا بان واحد من عشرانه هو اللي كان السبب في الهجوم عليه. I got shot in my head right here. I don't know if you can see, I still got a little bald spot. But the nigga that shot me is dead. 2007 اول mixtape خرجها French Montana واللي كانت سميتها French Revolution بتعاون مع Young الموردة و Jae Millz و Tony Yayo. وموراها بعام خرج ثاني mixtape واللي سماها Live from Africa، اي مباشرة من افريقيا. 2008 اغنية Wavy كانت اول feat مع Max B واخر feat كذلك، حيت في 2009 شد بسبب السرقة والقتل وتحكم عليه ب 75 سنة واللي مازال كيدوز فيها لحد الان. I got a hammer, better leave me alone. If you need to get on, trying to get on, baby. وبعدها French Montana غادي يوقع صفقة لمدة 6 شهور مع Akon، واللي من بعد خدم هو وياه بزاف ديال les featurings واللي منهم Don't wanna struggle, oh no. Don't want it to become a habit. ولكن للاسف من بعد هاد الصفقة ما كملاتش حيت كانت بيناتهم مشاكل مع Interscope. وهنا French Montana قال خاصني نمشي ندير شي حاجة ديالي. 2010 غيصدر 10 mixtape ديالو Coke Boys، واللي كان بتعاون مع Gucci Mane، Fat Joe، 36 مافيا، واللي موراها غيلوح Mac Chase 2 واللي كان فيه des feats مع rappers مشهورين ودايرين ضجه واللي منهم Nicki Minaj، Wiz Khalifa، Big Sean. ومن بعد ما غيكمل ال mixtape 11 ديالو غيلوح اغنية Shot Caller، وفي ديك الوقيته فاش كان نايض ال beef ما بين اتلانتا ونيويورك، الاغنية دارت حاله في محطات الراديو. وهنا فاش فات جو غيصرح باللي فرنش مونتانا كيتعرضوا عليه بزاف د العروض من شركات كبار، وباللي فعلا بدا كيدير بلاصتو في امريكا. Fresh up out the street, hop, jump to the top. I be French Montana from the block. فاش مونطانا اللي فاش مونطانا مسخوط اللي قال عليه خربق تما وجد صفيقات في لوطيل. علاش كتكذب؟ علاش ما كتكذب؟ علاش تكذب؟ خرجوا يغنيو هادي، لا بغاو البلاد تبقى هكا. نشوفوا شحال دينا البارح. في هذا الفيديو لا أحاول أن أسوق لك فكرة أنني غني أو أنني أربح المال الكثير، أتفشخر عليك. خربق تما وجد صفيقات في وهذا انا ما نسمح ليكش انا كذبتي عليا. وبما انني عاودت لكم على البدايات الموسيقية ديالو، وكيف ما كنلاحظ ان ديما ال public كيهتم بالحياة الشخصية ديال الفنان، لذلك دابا غندويو على حياته الشخصية. واش مزوج؟ واش عنده شي ولاد؟ وشحال الثروة ديالو؟ وشنو الاصل ديالها؟ واش الماسونيه زعما؟ 2007 كريم تزوج بدين خربوش واللي هي بنت عمه، ولكن طلقوا في 2014، وكذلك عنده ولد معاها في عمره 8 سنين دابا وسميتو كروز خربوش. وكذلك اهم حاجة غندويو عليها وهي اللغة، حيت فرنش كيتكلم بالانجليزية وحتى العربية، وهذه حاجة مستبعده بالنسبة لواحد بقى في امريكا 20 سنة. Last question. Do you speak a little bit Arabic or no? كنهضر العربية بزاف ماشي شوية. كون هضرتي مع العربية اختي، انت مالك يا اختي؟ انت مقلوبة. Bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. كتقدر القيمة الصافية ديال الثروة ديال فرنش مونتانا، اي الحصيصه اللي محطوطة في البنكه، ب 10 المليون ديال الدولار، اي 10 المليار مغربية، بلا شركات، بلا املاك، وبلا طيارات ومجوهرات، وكذلك الطوموبيلات والقصوره. والمصدر الرئيسي ديالها هو الموسيقى، اي الراب، وخلافا على ال showcases والفيستيفالات اللي ما كيحبش منهم. كما ان الثروة ديالو غتنمو في البداية فاش غيسني مع باد بوي وسيروك فودكا، وغيولي هو الواجهة الرسمية ديال هذا المشروب واللي المالك ديالها هو ديدي، ثاني اغنى رابر في العالم. نقدروا نقولوا ان فرنش مونتانا هو المثال الاشهر ديال شي مغربي دار الملاير بالراب وبدا من الزيرو، زائد جوائز جراميز اللي ربح وعدد المرات اللي كيطلع فيها المرتبات بيلبورد، والتعاونات الكبيرة اللي خدمهم مع اكبر المغنيين في العالم. كما ان اي رابر امريكي كيحلم يضرب معاه feat حيت كيتعتبر من اباطره الراب في امريكان. المهم وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى نكون شرحت لكم المسيرة ديال هذا الرابر، وكذلك ما حاولش نحط تفاصيل باش ما يجيش الفيديو طويل، وقلت غير داكشي اللي مهم. ودابا هبط تعطيني رايك في الفيديو ولا صحح لي شي حاجة قلتها غلط، وما تنساش like لا عجبك الفيديو، وكذلك subscribe الا كنتي اول مرة كتسمع صوتي. ما تنساوش ديروا subscribe في ال chaîne الاحتياطيه واللي حتى هي نقدر نحط فيها شي فيديو كليب، الله اعلم. Peace. Bizarre bizarre جيتك bizarre، مريض وكنغني بحال حاتم ايدار، عليك المريض غنديرو اطار، راه جبنا كاميلة غيديرو سيطار، خليني من العاقه خليني من الجامات، راه عيشه كطل فكرني في البلانات وتجي سكراي السمان. المهم الدراري دابا غادي نديرو السحب على ال giveaway، وكيف العادة غادي نهزو ال lien ديال الفيديو وغادي نحطوه في واحد ال site اللي غيختار لينا commentaire random. المهم كاينين تقريبا 4000 commentaire، يعني غيتعطل باش يحسبهم، داكشي علاش غنحاول نقطع الفيديو. المهم دابا غادي نوركو على هاد randomly pick winner، واللي غتختار لينا واحد من هاد 4000 واللي هو اللي غيربح ال kit Bluetooth بعدا في الاول. ان جيمر نبيل دابيش، نبيل سيدي دابيش ال patron for life. خويا مبروك عليك نبيل، لا كنتي تشوف هذا الفيديو اجي عندي انستغرام وعطيني l'adresse ديالك باش نصيفط لك ال kit Bluetooth. المهم الدراري دابا غادي نوركو على randomly pick winner عاوتاني، واللي غتختار لينا اللي غيربح 10 دولار باي بال. سو ديزل bonne continuation، مبروك عليك اخويا سو، ما عرفتش شنو سميتك. المهم مبروك عليك انت، اجي عندي الانستغرام باش نصيفط لك 10 دولار باي بال ديالك. كان معكم الباترون، peace. Oh bro, now a young nigga flexed up. In a foreign switching lanes, you can't catch up. You was saying, but you switch up cause I'm next up. I got link, it's on 40 in my right car.